de l'équipe Raymond Stage. Sur compte du joueur numéro 21, Odibo Godine, entrant le joueur numéro 8, Ojo Solomon. Et sur compte le joueur numéro 14, Adam Alard, et entrant le joueur numéro 7, Oguish Ama. متابعين ومشاهدين شوف تي في، اهلا وسهلا بكم في هذا البث المباشر من مركز الامير مولاي عبد الله. هدف لهدف للفريقين. الان امطار خير بالمركز الامير مولاي عبد الله. متابعي الكرام، متابعين شوف تابعين كما تلاحظون، الان نتواجد مركب الامير مولاي عبد الله. كما ترون امطار خير الان بالمدرجات مركب الامير مولاي عبد الله.